Bonjour les amis, aujourd'hui notre recette maman et moi, des bonnes brioches façon donut, très bonnes, simples à réaliser. Suivez bien cette vidéo. Abonnez-vous sur la chaîne, mettez-nous des j'aime et sans oublier de cliquer sur la cloche. Au revoir, à bientôt. السلام عليكم اعزائي، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي لي ديليس دو مدام بوستا. اليوم راح نقدم لكم وصفه كتير سهله وخفيفه للقهوه تاع العشيه ولا القهوه تاع الصباح، سريعه التحضير وبمكونات كتير اقتصاديه. تابعوا مع الوصفه، ان شاء الله راح تنال اعجابكم. صدقوني الوصفه كتير سهله والنتيجه بزاف هايله. هاهم لك المقادير كما راكم تشوفوا، كتير بسيطين ومتواجدين في اي بيت. كما راكم تشوفوا نسحقوا الفارينه، هنا 500 غرام فارينه قيس 3 كيسان معمرين مليح، 3 مغارف سكر، مغرفه كبيره خميره الخبز، 4 كاس زيت، بياض حبه بيض، برش ليمون، ونصف ملعقه صغيره ملح. تبعوا معايا تقنيه التحضير. هنا عندي 3 كؤوس يكونوا معمرين بيان، نغربلوهم. توجور لازم الفارينه تغربلوها ولا تنخلوها بور ميو ايغي لا بات تخرج مهويه وتخرج خفيفه. هنا كما راكم تشوفوا كيلت 3 كيسان يكونوا معمرين بيان كوم يلفو، ساشون كو في الكيلو كاين 6 فيغ 6 كيسان. هنا 3 فيغ سا نو في 500 غرام. نزيد عليهم بياض حبه بيض، والصفار نخلوه باش ندهنوا لا سيرفاس دي الكعكات تاعنا على فان. 3 مغارف سكر، مغرفه كبيره خميره الخبز، برش حبه ليمون ولا فانيلا، كل واحد والذوق تاعو. نخلطوا المكونات الجافه مع بعض. فوالا، نزيد عليهم البياض تاع البيض مع الربع تاع الكاس زيت. ربع تاع كاس سي ليكيفالون ابوبري دو 3 مغارف كبار، ربع كاس 3 مغارف كبار. هنا البياض تاع الحبه تاع البيض، ونزيد عليهم كاس. هنا انا الوصفه ترفد لي كاس وربع كاس ماء دافي، بصح نديرو قبل الكاس نلمو بيان العجينه، باسكو لا فارين سا ديبون، كاينه وحده تتشرب كاينه وحده اخرى ما تشربش. انا هنا الربع تاع الكاس ديالي زدت فيه نص مغرفه صغيره تاع الملح، ونلم العجينه ديالي. هنا تكون متلاصقه بزاف، لا بات تكون بيان كولونت. نلموها هكذا، من بعد je vais me débarrasser les mains avec un petit bout de farine، نخليها تريح. بعد نعاود نلم لاباط تاعي، ندهن يديا بشويه زيت ونلم لاباط تاعي sur un plan de travail هكذا. نغطيها بابي فيلم دوكا كما راكم تشوفوا تتلاصق بيان. لاباط تاعي تكون بيان كولونت، نخليها هكذا. السر تاع لا ريوسيت دي بريوش، لا بات ما لازمش تكون يابسه، فوالا ما لازمش تكون يابسه، لا بات لازم تكون طريه بزاف pour obtenir un bon résultat. هنا غطيتها بابي فيلم، خليتها تريح 5 دقائق. je vais fariner mon plan de travail، وننزل لا بات ديالي ونلمها بشويه هكذا كما راكم تشوفوا. نزيد عليها ابوبري اون كويير سوب، اون بون كويير سوب دو فارين باش نسيي نلمها. من بعد ندهن يديا بالزيت ونعجن به العجينه ديالي. هنا كما راكم تشوفوا سين باطا بريوش، ما فيهاش البيض بزاف، ما فيهاش زبده، ما فيهاش حليب. اللي عندهم الحساسيه تاع الصفار تاع البيض ولا عندهم حساسيه تاع الحليب بوكو بلوس، هنا لا بريوش تاعنا ما استعملناش فيها حليب. كما راكم تشوفوا راني لميتها، دهنت يديا بشويه زيت ولميتها.
لاباط تخرج بزاف طريه صدقوني، تكون بزاف هايله. خليت لاباط تاعي تريح 5 دقائق ثاني وزدت عجنتها pour obtenir de l'élasticité. J'obtiens une pâte bien lisse et bien molle كيما راكم تشوفوا هنا. je prends une coupe pâte ونقسم لاباط تاعي à peu près 9 à 10 بول. انا هنا تحصلت على 9، درتهم شويه كبار بصح بلوس تصغروهم plus vous obtenez une plus grande quantité. نواسيهم c'est des boules bien régulières بالزيت toujours parce que la pâte تقعد تلاصق légèrement. Voilà, je vais les façonner en boules régulières. دوكا مع السخانه لا بات تريح بالخف. لا بات elle se repose rapidement وتخمر rapidement. فوالا هنا انا كيما قلت لكم j'ai obtenu 9 بول. نتحصل en tout على 18 بريوش، 9 كعكات و9 دي بتيت بريوش روند. دوك تفهموا علاش نتحصلوا على 18 وتفهموا واش هما لي بتيت بول روند لي هدرت لكم عليها. بتيت بريوش روند كيما تقدروا تلموهم هذوك لي بول وتديروهم كعكات واحد اخرين. انا جي بريفيري لي غاردي كيما كانوا. هنا دهنت البلاطو تاعي تاع الفور وحطيت لي بول من الفوق، خليتهم يريحوا حوالي 3 دقائق. juste la pâte elle se repose bien pour me faciliter le façonnage تاعهم. هنا je les ai bien espacés. ونحل لي بول تاوعي بعد ما يكونوا ريحوا شويه، نحلهم هكذا باليد à une épaisseur à peu près d'1 centimètre. فوالا انا كيما راكم تشوفوا حليتهم à une épaisseur d'1 centimètre. ندهنهم، ناخد الصفار اللي نحيتو مع الاول، الصفار تاع البيض نزيد عليه شويه زيت دوك تشوفوا. فوالا نزيد عليه مغرفه صغيره زيت طاوله، نخلطهم بيان بالبانسو وندهن الكعكات تاعي من الفوق. هنا لا دورير هذه ça va nous permettre d'obtenir des brioches bien dorées et bien lustrées. هنا pour la dorure كاين اللي تقدروا ديروا باغ اكزومبل شويه قهوه في الصفار اللي يحب لا بريوش تاعو تتحمر مليح. تقدري تزيدي لها شويه حليب ثاني، سورتو حليب بودره مع شويه ماء. ça nous permet d'obtenir une belle dorure. من بعد نرش عليهم جلجلان، نرش عليهم جلجلان كيما راكم تشوفوا. هنا عندي جلجلان محمص نرشهم من الفوق جينيروزمون جلجلان. وكاين اللي يحب السانوج ثاني في لا بريوش ça donne un bon goût. من بعد je prends un emporte-pièce rond، ولا اللي ما عندهاش قاع تاخد كاس وتقطع من الوسط. هنا لي بول هذو اللي هدرت لكم عليهم انا خليتهم هكذا وطيبتهم هكذا. ça m'a fait des petites brioches que vous pouvez fourrer à l'intérieur de confiture ou de pâte à tartiner. ولا تقدروا قبل ما تدهنوا لي بول تاعكم بالبيض وتزيدوا جلجلان تقطعوا وتعاودوا تلموا لي بول وتديروهم سي كعكات كيما هذو en forme de donut. انا j'ai préféré les garder comme ça. نقصت عليا الشغل et aussi ça me fait des petites brioches toutes mignonnes.
بيان ليجير. صدقوني النتيجة بزاف هايلة. جوبتين دي بريوش بيان ايغي اي بيان ليجير. نخليهم يخمروا حوالي 10 دقائق، من بعد نطيبهم في فرن سخون 180 درجة. هذيك النتيجة بعد طياب. صدقوني بزاف هايلين وبزاف خفاف. نتمنى انه هذه الوصفة تكون نالت اعجابكم. المكونات والمقادير رايحة نحطهم لكم في صندوق الوصف على القناة، ونحطهم لكم في اخر الفيديو. ما تنساوش تشتركوا في القناة، وإلا كنتم جدد abonnez-vous sur la chaîne، ديروا لي جيم وإلا عجبتكم الوصفة. إلى اللقاء، إلى حلقة قادمة إن شاء الله، وشكرا.